أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا اليوم التقينا بالسيد رئيس مجلس البلدي، اعطيناهم 3 اقتراحات. هذني باسم احنا ممثلين على الرياضة في قضاء الإصلاح، باسم الشباب، باسم جميع الفئات العمرية في قضاء الإصلاح. اعطيناهم 3 اقتراحات. 3 اقتراحات: أولا بناء ملعب رئيسي 11. 2 الاقتراح الأول بناء رئيسي 11، يعني غير هذا الشيء احنا نتجه للاقتراح الثاني. الاقتراح الثاني يتكون من ملعب 11 في مركز الاتحاد الشباب. طبعا هذا المركز اتحاد الشباب الأرضية جاهزة والقياسات جاهزة وقانونيا جاهز، يعني هذا الاقتراح. 3 نتجه للاقتراح الثالث بتبديل فرشة مال الملعب الرئيسي، ملعبنا الملعب الرئيسي، والفرشة الباقية القديمة احنا نستخدمها كلجنة، احنا نستخدمها او الملعب الاساس مال ملعب سامراء او الملعب اللي بالاتحاد الشباب بالرياضة. فان شاء الله يعني احنا ان شاء الله مبادرة خير، وان شاء الله نتأمل خير. بس غير هذين الاقتراحات احنا نخلي بعد الكرة امام الشباب، يعني احنا لازم الشباب يتعاونون ويانا، لازم تكون وقفة من الشباب، وقفة جادة. غير هذين اقتراحات احنا نرفض مال ملعب خماسي او ملعب سباعي او تهيئ مثل مركز، يعني يسوون صيانه المركز، هو المركز منتهي يعني اسوي له صيانه ماكو. احنا نريد فائده للشباب، يعني هاي الفائده للشباب فقط. الملعب 11 غير ملعب 11 ما نريد، احنا رايدين هذا الملعب 11 يتكون شنو يريد نستفاد من عنده احنا كنادي، نستفاد من عنده المنتخبات، نستفاد من عنده حتى لو ملعب مو من ضمن ضوابط قانونيه، يعني ملعب مصغر، حتى لو مصغر بس شنو يكون علم فقط 11 نفر او علم، يعني ملعب قانوني، ملعب مرتب ان شاء الله. فاحنا نتامل خير، والبادره هاي مال خير من المجلس البلدي قال نتعاون وياكم، وان شاء الله ساند وياكم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.